بتقول طيب شكله من جماعتك هذا. الله يعطيك العافيه. ابدا ما دام انه من جماعتي خلينا نتكلم في تهامه في دقيقتين في دقيقتين واقل من دقيقتين ان شاء الله. احنا نطالب حقيقه المسؤولين هم يتابعونا الان بانه يهتمون يقولون الشطر التهامي، وانا ارى انه الربع التهامي ما في، يعني الخدمات غير موجوده. الصحه الان مستشفى المخواه متعثر او متوقف لنا فتره فيه، مستشفى قلوه ما هو قد الطموح، مستشفى الحجر اغلق وما عاد فتح بعد كذا. المراكز الصحيه للاسف مشاكلها كثيره، زي مركز صحي الشعراء يفترض انه مستشفى، ولكن للاسف الشعراء، وارجع اركز في الشعراء بحكم انها مركز كبير يحوي اكثر من 20,000 نسمه، لكن نتمنى انها تصير محافظه. فمن هنا حقيقه ندعو او نتوجه للدكتور حسام، الامير حسام، انه يعني يلتفت، خصوصا الشعراء هي الوحيده اللي ما تحولت محافظه، علما وانا متاكد من معلومتي هذه ان في محافظات اصغر منها في تعداد السكان وهذا واصبحت محافظات. ليش الشعراء ما تكون محافظه؟ بالنسبه للجان التنميه في تهامه كلها ما عدا الا 2 اللي هي في القلوه وفي الحجره، والحجره لعل عملهم اكثر من غيرهم. وفي المخواه بس ما في ذيك الجهود، مع احترامي لجهودهم اللي تقام. اتمنى انه يكون في الشعراء ايضا مركز يهتم بالشباب، يهتم بالاشياء هذه كلها. الطرق معاناه، عقبه قلوه قفلوها ما عاد فتحوها، لان الان ما قارب 4 أو 5 سنوات للاسف الشديد نعاني. يعني حتى لما نجي انا اليوم حوالي 135 كيلو حتى اوصل للمنطقه هذه، وحنا في نفس المنطقه. ليش ما يكون في عقبه من المراكز، ان كان من الشعراء، ان كان من غليله، ان كان من محلات كثيره تربط السراه بتهامه. الاسكان للاسف الشديد يعني ما في عندنا، في ناوان شغالين لكن ما هو ذاك الشغل الحقيقي. في محافظه قلوه ما فيه، يعني سلموهم في المركز في الشعراء حوالي مساحه 65,000 متر، لكنه الى الان ما صار اي شيء. ترانا نعاني كثير. اتمنى فعلا يا ابو فيصل انك تزورنا في تهامه وتنقل معاناتنا. احنا والله نحاول، احنا في الاعلام ان شاء الله ما في معنا ان شاء الله تعالى. لا بكل امانه في مشاريع ان شاء الله انها راح تنفذ والله انا نتمنى ذلك. انا اتمنى من مدير الشؤون الصحيه انه يعني يشرفنا في الاستوديو صراحه. والله انا فعلا في استفسارات كثيره انه يعني لازم نستفسر. انا بضيف على كلام، لازم نستفسر، وخاصه مثلا الامور الصحيه مهمه جدا يعني. وهو وعدنا انه يزورنا في الشعراء ولكن الى الان ما زارنا حقيقه. ان شاء الله انه بيزورنا. انا بضيف للاسف اكثر الجهات الحكوميه في الباحه، وانا اتحمل الكلمه هذه، وذكرناها الامير الدكتور حسام، انه ما يتجاوبون ابدا معنا كاعلاميين. وحتى احيانا نكتب بعض المواضيع يعني تلقى المسؤول اخذها بطريقه شخصيه اكثر من اخذها بطريقه خدميه للاخرين. وجزاته شكرا مطر، استاذ مطر، شكرا على حضورك. الشكر حقيقه لله ثم لكم اولا، انتم طاقم العمل، واتمنى فعلا ان نشوفكم في تهامه في برنامجنا الجاي، برنامج الشتاء وبرنامج مهرجان الربيع، وراح تشوفون معنا غير اللي قلناها. واتمنى اتمنى لا، هي ما هي معنا، هي يعني احتياجات والدوله ما هي مقصره حتلبيها لنا ان شاء الله. شكرا لك. احنا خلص وقتنا.